ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنعمل صينيه كيكه مع بعض. المقادير بتاعتها حبتين بيض وكيس فانيليا دول في الطبق، وهنا كوبايه سكر، وهنا كوبايه لبن، كوبايه عصير برتقان، كوبايه الا ربع زيت، 2 دقيق، وهنا كيس كيك شيف، وهنا رشه ملح ورشه كربونات وربع معلقه وربع معلقه. هنضرب الحبتين البيض دول ضربه بسيطه بالمضرب. هنا ضربنا البيضتين ضربة بسيطة كده، وهنحط بقى كوباية السكر وهنضربهم مع بعض برضو ونرجع. هنا ضربنا طبعا السكر مع البطين مع الفانيليا ضربة حلوة كده مع بعض. هنحط بقى الكوباية الا ربع زيت وهنضربهم ضربة كمان. خلاص كده ضربناهم كلهم مع بعض كده ضربة حلوة. هنحط بقى اللبن، هنحط بقى عصير البرتقال وضربة صغيرة برضو، ضربة بسيطة خالص. هنا بقى نحط رشة الملح والكربوناتو، هنحط بقى كوبايتين الدقيق. احنا نخناهم عشان خاطر يخش فيهم هوا كده وتبقى كيكة ناشفة هشة كده وحلوة. لازم ننخلهم، حتى لو نخلينهم لازم تاني. دول كوبايتين. وهنا هنديهم برضو قبل ما اي حاجة هندي بقى معلقة كده خل وهنضربهم مع بعض كده. قلبناهم. هنحط بقى الكيس الكيك شيف. احنا خلصنا الكيكة بتاعتنا اهي العجينة، وجبنا الصينية بتاعتنا صواني بشكل تاني بقى اهي. الصينية عندنا دهناها زيت ورشيناها رشة دقيق. عندنا صينيتين صغيرين كمان قلبين صغيرين حلوين اهم، برضو نفس الموضوع دهناهم زيت ورشيناهم برضو تعفير الدقيق. فكمية الكيكة دي الحبتين البيض بتوعنا دول هنعمل بيهم ايه الصواني الصغننة والكبيرة دي مع بعض، وهنعمل تكات حلوة. كملوا الفيديو للآخر وهتشوفوا التكات الحلوة مع بعض. احنا هنا هنحط ايه شوية من الكيك بتاعنا، وبعد كده هنجيب رشة من ده شوكولاتة خام انا بشرتها اهي. هنجيب رشة كده وهتشوفوا الشكل في الآخر. هنكمل بقى العجينة بتاعتنا. هنعمل برضو الصينيتين الصغننين نفس الموضوع كده ونرجع لكم. برضو عملنا نفس التكة الشوكولاتة اهي في نص العجينة. هنكمل برضو بقية كده. حطينا العجين بتاعنا كله، عملنا الصواني بتاعتنا اهي. طبعا احنا كده واحنا شغالين ولعنا الفرن سخنت، ظبطنا درجة الحرارة على 180 وهنحطهم تلت ساعة، وهنشوف هنعمل ايه بقية الفيديو. كملوا معانا. هنا بقى هنجهز بقى ايه الشوكولاتة معانا عبال احنا حطينا الحاجة في الفرن تستوي. فهنجهز الشوكولاتة اللي هنحطها فوق الكيكة. احنا جايبين شوكولاتة خام اهي بشرط نص كوباية بالظبط ومعلقة زبدة. نحطهم على النار مع كوباية لبن صغيرة بتاعت القهوة اهي. هحطهم كلهم كده على النار يعني 5 دقايق كده يسيحوا، وبعد كده هرفعهم من على النار وهنشوف نعمل ايه. وكده كيكة بعد ما خدت التلت الساعة بتاعتها في الفرن. ادي الكيكة بتاعتنا اهي. طبعا احنا هنعرف ازاي استوت ولا لا، عشان لو ما استوتش هنسيبها في الفرن شوية كمان 10 دقايق. هنجيب سكينة كده رفيعة وهنروح حاطينها كده، وهي ايه بعد ما تخلص التلت ساعة السكينة نضيفة اهي. لو هي فيها عجين طبعا هتبقى لسه ما استوتش، هنسيبها كمان 10 دقايق. جربت في القالب ده وجربت في دي كمان مفيش اي حاجة. كده الكيكة بتاعتنا استوت وبالهنا والشفا. وادي منظر الكيكة وشكل الكيكة بعد ما خلصت. ودي كده احنا قلبنا الكيكة بتاعتنا عشان نحط فيها شوكولاتة اهي. دي الكيكة اللي احنا دي الشوكولاتة اللي احنا حطيناها في قلب الكيكة اهي. يا رب تبقى باينة اهي. دي الكيكة بتاعتنا، ودي الشوكولاتة اللي احنا سيحناها مع بعض، ودي معلقة لبن ومعلقة سكر بودرة. هنشوف دلوقتي هنعمل ايه مع بعض بيهم. هنحط الكيكة الصغننة بتاعتنا هنا. هنجيب وحدتين الموز هنحطهم وحدتين هنا،
وهنجيب الشوكولاتة بتاعتنا، شوكولاتة وزبدة ولبن. عملنا حبيتين بيض، كوباية لبن، عملنا حبة كيكة حلوين قوي. وهنا بقى السكر واللبن، وبالهنا والشفا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. اوريكم برضو الشوكولاتة من جوه، كيكة من جوه والشوكولاتة. ودي الكيكة بتاعتنا اهي. ودي الشوكولاتة اللي احنا حطيناها في قلب الكيكة اهي.